معكم. ان شاء الله باش نفرحوكم سنين وثلاثة بنات هذوما اللي معايا تربيت معاهم من الصغرى، وان شاء الله ان شاء الله باش نفرحوكم ونهزوا ال doublé junior. ان شاء الله انتم تكونوا معنا في اي ماتش.